أهلا وسهلا فيكن بحلقة اليوم من بيت اللبناني. اليوم بدنا نعمل أطيب مونة بالعالم وهي المكدوس. أول شي بدنا نحضره هو الحشوة. لنعمل الحشوة بدنا تقريبا 800 جرام من الفليفلة الحمراء، وإذا كنتوا بتحبوا الحار فيكن تزيدوا كمان وقية من الفليفلة الحارة. أنا بغسل الفليفلة كتير منيح بمي وفيها خل، وبرجع بنشفها وبقطعها. أكيد بدي أشيل اللب، وبدي أقطع الفليفلة الحمراء شرحات بالطول. ومن بعد ما أقطعون بدي أحطهم بصينية، وبدي أحط هالصينية بالشمس. وإذا عندكن كمان صينية أو تابروير مفرغة من تحت، يعني مثل سلة، كمان فيكن تحطوها فيها. وهلأ صار وقت نشوف الباذنجانات. لاحظوا هيدا اللون المميز، هيدا أطيب باذنجان للمكدوس. أنا هون عندي 3 كيلو باذنجان. أنا أول ما أجيب الباذنجانات أول شي بعمله بقصلن راسن، من بعدها بغسل كل الباذنجانات بالمي. من بعد ما غسلهم كتير منيح بالمي بحطن بطنجرة، وهلأ بدي حطن على النار. فيكن تعبون مي سخنة، وفيكن تعبون مي حرارة الغرفة وتسخنوها، بس أهم شي إنه تتركون يغلوا. يعني ما بحسوا بالوقت إلا لما تبلش المي تغلي بالغليان، يعني بلش يصير فيه هالفقاقيع تبع الغلي. بس يصير هيدا الشي بدي أعير هلأ أنا 3 دقايق. أكيد ما بحسب أبدا الوقت من هلأ، من أول ما حطيت المي السخنة أبدا، بحسب الوقت من لما تغلي المي. وهلأ أنا بتقلن كرمال ما يطلعوا الباذنجانات أو يطوفوا على وجه المي، تيضل كل شي تحت المي. بتقلوا شوية. لاحظوا هلأ كيف بلشوا يغلوا المي، فهلأ أنا بعير 3 دقايق. ومن بعد 3 دقايق من الغليان، وهذا الشي هالخطوة ضرورية كرمال ما يطلع الباذنجان كمان قاسي كتير ولا يطلع مستوي كتير. 3 دقايق هي الوقت المثالي. وهلأ بدي صفيهم، بحطهم بمصفاية كبيرة أنا وبصفيهم، ودغري بدي بلش بردن تما يستووا زيادة عن اللزوم. بفتح عليهم مي مسقعة، ومن بعد ما يبردوا كتير منيح الباذنجانات هلأ في شيل الراس الأخضر. نحن نترك راس الأخضر كرمال يضل شكل الحبة حلو. لتشيلوا الراس الأخضر كتير كتير سهل، ما بدكن سكينة، حتى بتقشروا تقشير بالإيد. أنا هون محضرة ملح خشن. هلأ صار وقت إني شق الباذنجانات وحط لهم ملح. وهلأ بالسكينة بدي شق لها بطنة للباذنجانة. أكيد ما بشق من الراس من فوق، وما بوصل للكعب من تحت، يعني بس البطن تقريبا سنتيمترين حسب أكيد كبر الحبة. ومن بعدها بدي احط لها ملح. ما بكتر ابدا ملح. انا هون الملعقة اللي بالفيديو ملعقة كتير صغيرة، يعني اصغر من الملعقة اللي بنستعملها بالبيت الصغيرة، تما يطلع كمان الباذنجان كتير مالح معكن. وفيكن تستعملوا الاصابع بالاصبع، فيكن تحطوا ملح بقلب الباذنجانة. الملح اللي عم نستعمله هو ملح صخري، ملح خشن صخري ما فيه يود. وهذا الشي كتير ضروري لكل شي بدنا نكبسه. طيداين
وبدي رش كمان كل ما بخلص طبقة من الباذنجانات برش رشة ملح على وجهها، رشة صغيرة، وبرجع بكمل بالصف التاني، وعلى الوجه كمان برش رشة ملح خشن. وهلأ صار وقت اني رصهم، والفكرة من الراس انه نتقل الباذنجان تتنزل ميته. فيكن تقلوها بحيالله شي مناسب، مهم تحطوا عازل بيناتهم، يا صحن يا سدة تابروير. انا حطيت جالون مي، وبالكعب حطيت صحن غميق كرمال اذا نزل زوم او مي من الباذنجان اقدر بسهولة اني كبه. فينا نترك المكدوس للراس تقريبا نهار او نهارين. وهلأ بدنا نحضر الحشوة. لاحظوا الفليفلة قديش نشفت مزبوط معي من الشمس، وهيك راحت المي اللي موجودة بقلبها. هيدا الشي حيساعدنا انه ما يفور معي مرتبين الباذنجان المكدوس لما عبيه بالزيت. اول شي بطحن الفليفلة وبرجع بزيد لها حبتين توم، انا هون رشيت كمان رشة ملح، ورجعت ضفت لها شوية زيت زيتون كرمال يصير سهل علي اني اخلطها. اما الجوز فبزيده بعدين وبكسره بايدي، يعني ما ضروري الجوز نكسره بالمكنة. وهيك بتكون الحشوة صارت جاهزة. هيدي الحشوة كتير طيبة، فيكم تستعملوها كمان على كتير اشياء مثل المكدوس لوبيا حتى. وبعد يوم او يومين، انا تركته يومين، بيصير الباذنجان مصفى مزبوط من المي. ولاحظوا الملح اللي حطيناه اختفى لانه حبات الباذنجان شربته. كرمال اتأكد انه حبات الباذنجان نشفت على الاخير، بفردن لمدة ساعة على فوط او محرمة مطبخ. الهدف من كل هالخطوات انه نخلي الباذنجان يضايلنا اطول فترة ممكنة. انا بهالوقت ببلش حضر المرتبانات اللي بدي احط فيهم المكدوس. بتأكد اني غسلهم كتير منيح، وحتى بعقمهم بمي مغلية مع السدد. هالخطوة كتير ضرورية لأنه بدنا نحط المكدوس فيهم لسنة كاملة. وأكيد ما بنصحكم أبدا تستعملوا مرتبان بلاستيك لأنه مضر جدا بالصحة. وهلأ صار وقت إنه نحشي حبات الباذنجان. أكيد هون رح نلاحظ قديش حبة الباذنجان ناشفة من المي، ما فيها ولا نقطة مي، ومرصوصة مزبوط. بعبيها من الحشوة لحد ما مليها، وبدي اعمل هالخطوة لكل الكمية الموجودة عندي. وبس خلص حشو كل الكمية، هلأ صار وقت اني صفهم بالمرتبان. ومن بعدها بدي احط اكيد زيت زيتون غمرن، واعلى بشوي من حبات الباذنجان. هيدا بيساعد انه يقطع الهواء عن الباذنجان، وبذات الوقت انه ما ينتزع الباذنجان معي. انا اول نهار بتركها على المجلى قدام عيني، تا اذا طاف الزيت او نقص الزيت بزيد شوية كمان. بس لانه بصفي الباذنجان كتير منيح وبنشف الفليفلة على الشمس، ولا مرة صار عندي مشكلة وانه طاف المرتبان وطلع الدنيا. فاتبعوا الخطوات اللي عملناها اليوم وما رح تعينوا اي مشاكل. اذا نقص شوي الزيت زيدوا شوية، بس كمان ما تعبوه لتموا، اتركوا مجال. وهلأ بدنا نسكره للمرتبان منيح، وبعد جمعة او 10 ايام بصير عندكن اطيب مكدوس معمول بالبيت. ميرسي لكل المشتركين بقناتنا. نطلب منكم تعملوا لايك وسبسكرايب اذا حبيتوا هيدا الفيديو، وباي باي.